السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، أحبابي بره مصر وجوه مصر، إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة وسعادة يا رب العالمين. قبل ما نبدأ أي كلام يا جماعة، نصلي ونسلم ونبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صلي على الحبيب عشان قلبك يطيب. دلوقتي يا جماعة جايين بفيديو جديد وفيديو مهم وفيديو الناس بتعاني منه كتير. ناس بتقول أنا عندي انقطاع في الحمام والبيض. وطبعا اللهم صل على النبي، ما شاء الله احنا بنكلف الحمام مع بعض برضه. تتفرجوا على اللقطه ديت شويه، طبعا انتوا بتتمتعوا واحنا بنمتع نفسنا برضه بشويه الحمام الحلوين دولت ساعه لحظات الاكل. وهنتكلم مع بعضينا واحنا بنكلف الحمام. طبعا الراجل اللي بيكلمني بيقول لي ان انا عندي الحمام قاطع بيض. الحمام قاطع بيض فيه حاجات كتيره يا جماعه بتحطها للحمام، زي الفيتامينات وزي الكالسيومات وزي التحديد وزي الوقايات من الديدان. والحاجات ديت مهمه جدا يا جماعه، بحيث ان احنا يبقى عندنا الانتاج شغال. لازم لو طبقت الحاجات دي عندك في مكانك ان شاء الله يبقى عندك انتاج كويس جدا جدا جدا، وفي شغالين وفي رزق بمشيئه الله تعالى. طبعا ممكن ما يكونش اي مربي بيطبق الكلام ده، فطبعا هيقابل حاجات كتيره. هيقابل حاجات كتيره هينقطع عنه البيض عند الحمام البيض، ومش هيعرف ان هو يحصل على انتاج. فمن الطبيعي لازم نطبق الحاجات ديت. فاحنا النهارده جايين بفيديو جديد لانقطاع البيض، اللي طبعا وصفه جميله ومفيده للحمام، وهي اللبان الذكر. اللبان الذكر يا جماعه كويس جدا جدا جدا، بيساعد على تنشيط المبيض عند انثى الحمام، وفي نفس الوقت بيساعد على تنظيف البكتيريا من الحصاله والامعاء. يعني مفيد جدا، حتى لما الواحد بيجي له مغص ويشرب لبان ذكر بيحس ان هو ارتاح لو في عنده شويه مغص. كذلك الامر بيشيل البكتيريا من عند الحمام، وبيساعد زي ما انا قلت يا جماعه، بيمنع كمان الكساح عند الزغاليل. لو انت عندك زغاليل في كساح، في نسبه حديد فيه، يعني في نسبه مغنيسيوم فيه عفوا، وفي فوائد عديده كويسه جدا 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 للحمام. الطبيعي لو احنا قدمناه مره واحده في الاسبوع كويس جدا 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 للحمام. لو احنا قدمناه حتى مره او مرتين كل اسبوع، قصدي مره واحده كل اسبوعين، مرتين في الشهر، برضو كويس جدا جدا. بيبقى وقايه، يساعد جنب الفيتامينات اللي انت بتديها لهم. ومش ضروري ان انت تدي فيتامينات عمال على بطال، لان ده غلط برضو. الشيء اللي بيزيد عن حده بيتقلب ضده. فاحنا بنحط الاقراص ديت لحالات بتبقى عندنا، عشان بسم الله ما شاء الله. يعني انا عندي حمامه لسه بيضه في الطاجن اهي. طبعا انا بوريكم الانتاج ده غير الانتاج اللي انا كنت موريكم قبل كده. وطبعا في حمامه بيضه في الصفيحه كمان ما شاء الله. صلي يا عم صلي، اللهم صل على النبي. وطبعا الزغاليل زي ما انتم عارفين اهي الصغيره، اللهم صل على النبي. واحنا بنوريكم الحمام اللي عندنا والانتاج، ازاي ان انت بتشغل دنيتك في اللي عندك. والبيض وفي واحده مخصيه هناك اهي. وطبعا انا قطفت الزغاليل، جزء الزغاليل اللي كان الكبير اللي امبارح اللي جنب البيض ده. صلي يا عم صلي. مفيش بقى، انا قطفته امبارح ما شاء الله كان حلو. وفي جزء هناك كمان برضه في الصفيحه ما شاء الله، عشان برضه تشوفوا الانتاج يا جماعه. مهم قوي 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 ان انت تشوف الامور اللي عند المنتج وتعمل زيها، بحيث ان انت فاهم كده. طبعا انا هوريكم دلوقتي الطريقه عملي. هنحضر مع بعض لبان الذكر عشان نحط طريقه الاستعمال للحمام. هنروح مع بعض نحضر لبان الذكر ونوريكم خطوات. ودي طريقه التحضير يا جماعه. رتل ميه زي ما انتم شايفين كده. احنا بنوريكم طريقه التحضير عشان خاطر الناس اللي هي مش هتعرف تحضر. ده يتنقع يا جماعه في حدود 12 ساعه او اكتر، او هتسيبه يوم زي ما انا سايبه كده. طبعا دي كمالة الفيديو اللي انا هشرحه ان شاء الله. طبعا انا قلت ان انا اعمله قبلها بيوم عشان اوريكم طريقه التحضير ازاي. طبعا احنا هنحط شويه قد كده على الرتل الميه ده، وهنسيبه يتنقع لمده 12 ساعه. وهنقدمه طبعا للحمام زي ما انتم عارفين. كل مره بعد ما بنكلف حمامنا بنمنع عنه الميه في حدود 3 4 ساعات، عشان نقدر نكلف الحمام في نفس الوقت يشرب المنقوع بتاعنا، لان انتوا عارفين ان هو مر. ده لبان الذكر، وانتوا عارفين ان هو صعب ومر ومش هيقدر الحمام يتحمله.
فاحنا برضو ايه هنحاول ان احنا بقدر امكاننا ان احنا نعطش حمامنا 3 4 ساعات. بعد ما نكلف حمامنا بمشيئة الله تعالى بنقدم له المشروب ده. مفيد جدا جدا جدا، بيمنع البكتيريا عند الزغاليل وبيساعد على الزغاليل. لو انت مثلا عندك زغاليل عندها بكتيريات او بتاع او مشقوفه او تعبانه، ممكن تجرحها بنص سنتي مثلا في الفم لكل زغلول، ويشيل لك اي بكتيريا عنده من الحصاله، وتبقى الزغلول في كم في صحه جيده. وطبعا بينشط المبيض زي ما انتم عارفين عند الحمام زي ما احنا قلنا في اول الفيديو. طبعا وريناكم طريقة التحضير. بعد 12 ساعة بمشيئة الله هتشوف المية ديت هتلاقي لونها أبيض، وأنا هحطها للحمام إن شاء الله. ورجعنا بعد 12 ساعة يا جماعة عشان نوريكم بعد تخمير نقع اللبان الذكر بعد 12 ساعة عشان نقدر نقدمه للحمام بطريقة صحيحة. هو ده يا جماعة زي ما انتم شايفين اللون، زي ما انتم شايفين كده اهو. هو ده لبان الذكر بعد 12 ساعة. لازم تسيبه مدة عشان يتنقع، عشان الفوائد كلها تنزل ويستفيد بقى الحمام. فاهمين يا جماعة؟ لازم تسيبه حوالي 12 ساعة زي ما احنا اتكلمنا، عشان خاطر اللي الفوائد بتاعته تنزل في قلب المية، يستفيد بقى الحمام والزغاليل. لو انت عندك زغاليل مشقوفة تجرحها زي ما انا قلت لك نص سنتي في الفم، عشان الزغلول لو في اي بكتيريا او ما بيقبلش الاكل او حصلته ناشفه او حصلته فيها تورم او الكلام ده اللبن الذكر يا جماعه بيقضي على الكلام ده. فطبعا احنا هناخد المشروب زي ما انتم شايفين كده الجميل ده، وهنطلع ايه ونروح نشرب حمامنا مع بعض. خليكم معايا. ورجعنا لكم تاني يا جماعة بعد ما حضرنا لبان الذكر وعدى عليه 12 ساعة. انا كنت ناعم من بالليل تمام. وادي النتيجة يا جماعة اهو، ادي لبان الذكر زي ما انتم شايفين. طبعا ده رتل لبان ذكر هيتضاف على 2 رتل مية. كل رتل مية زي ما انتم شايفينه في كل قوان. هنحط رتل نص رتل هنا ونص رتل هنا يا جماعة، وهنقدم طريقة تحضير قصدي طريقة الاستعمال للحمام. طبعا احنا كلفنا حمامنا يا جماعة بالشكل اللي احنا كل مرة ما بنقدم اي معلومة للحمام بنكلف حمامنا بالطريقة السليمة الصحيحة اللي احنا بنجوعه، بحيث ان هو يقبل المشروب اللي احنا بنحطه عشان خاطر الحمام يستفيد منه بقدر الامكان. لازم يا جماعة تعطش حمامك من 4 ل5 ساعات تقريبا عشان خاطر الحمام يقبل فوائد اي شيء انت بتحضره له بالنسبة للعلاجات او التحصينات او الوقايات اللي انت بتحطها له، عشان بحيث ان هو يستفاد منها باكبر عدد ممكن من الفوائد بتاعته. ودي النهايه بتاعت اللبان الذكر زي ما انتم شايفين يا جماعه اهي. دول الخلاصه اللي هتقابلكم من اللبان الذكر. احنا خدنا الفايده على قد ما نقدر الحمد لله، عشان خاطر ان الحمام يستفيد بيها باكبر عدد ممكن بفضل الله تعالى. بسم الله توكلنا عليك يا رب. اهو يا جماعه بسم الله نحط بقى الميه للحمام في مكان بعيد عشان ما يبهدلش الميه. وطبعا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على النبي. الحمام وضعها دخل على لبان الذكر. اللهم صل على حضره النبي. ما شاء الله الحمد لله والشكر لك يا رب. الحمد لله والشكر لك يا رب. اللهم صل على حضرة النبي. ما شاء الله اللهم زد وبارك يا جماعة. اللهم زد وبارك اللهم زد وبارك اللهم زد وبارك. اللهم صل على حضرة النبي. بنوريكم برضه يا جماعة عشان الحاجات ديت بتبقى مفيدة للحمام. وايه وطريقة الشرب لابد تبقى بالطريقة ديت عشان الحمام يبقى فيه إفضالية ان هو يشرب منها ويحصل عدد ممكن زي ما انتم شايفين كده الحمام بيشرب منها.
ما شاء الله. فعشان كده الاستفاده توصل للحمام بسرعه يا جماعه. فاحنا بننصح لازم تجوع الحمام، لازم تجوع حمامك عشان اي مشروب انت بتقدمه بصرف نظر بقى عن لبان الذكر او غيره يقبله الحمام ويستفيد بيه بقى اكبر عدد ممكن. دي نصيحه بنصحها لوجه الله لكل مربي، عشان ما تجيش بس تيجي تقول ده الحمام مش عايز اشرب من المشروب اللي انا عامله. طب ما هو ما بيشربش يا استاذ الفاضل عشان خاطر اصلا انت ما بتعملش او تطبق الشيء اللي هو عشان خاطر في عمليه التحضير هتيجي تحط له في عمليه الاستعمال. انت مش مطبقه. انت لو مطبقه صح قبل عمليه التحضير والاستعمال ان انت تجوع الحمام، عشان لما تيجي انت تكلف الحمام يبقى باكبر قدر ممكن الحمام هيشرب من المشروب اللي انت عامله. ده الطبيعي. طبعا انا مش هطول عليكم في الفيديو ده، وانتظروني ان شاء الله في فيديو تاني باذن الله تعالى. اختم معاكم اللقاء من قناه ارنبكم وطيور الخير. ربنا ييسر حالنا وحالكم باذن الله تعالى، واسال الله التوفيق لي ولكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.